السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راهي 9:30 صباحا. اليوم رانا السبت le 12 اكتوبر. الطقس ça va شويه، الحمان، كنت مشى في السمش الحمان، تقعد في الدار برد الحال. وراهم دايرين les températures اليوم يوصلوا حتى ل 32 degrés، 32 درجه الصيف. وغادا باذن الله دايرين 36، 36 degrés. Vraiment طقس حاميه. السلام عليكم خي غاية. حنا رانا في طريق سبيطار، طريق سبيطار. شكون اللي يعقل على الكوشة تاع عزي؟ اللي يعقل على الكوشة تاع عزي يحط لي في التعليقات، قول لي انا نعقل عليها. لا طريق مازال راها en travaux. علاش تمشوا ما تفوتوا كاع منا على كرعيكم ما تفوتش. رانا غاديين المدينة منورة، ومن بعد ان شاء الله باذن الله ندوكم معنا، تروحوا معنا كيما مداري، حوسوا معنا les DZ. رانا نسيو نديرو اللي علينا وانتم ما عليكم تجمجمونا. شو هاد البلاصة toujours واعرة هادي، كي تكون par exemple قاطع ولا par exemple surtout هنا، هاد البلاصة هادي هنا هادي واعرة، هادي من بكري واعرة. وطاح صراو فيها les accidents هاد البلاصة هادي هنا. Parce que علاش؟ شوف ما تشوفش ما تشوفش ما تشوفش حتى اللي تخرج فيك اللوطور، فاهم؟ هادي واعرة هادي هنا، كي تكون قاطع هنا واعرة، toujours حرز روحك. غادي نتقهووا ولا تامنوني والله ما ريحت البارح، قلت بالك شوية فاتت لي شوية، mais في الليل البارح النفيسيل الكحه. اليوم قالت لي الحبة التالية تاع زيتروماكس، mais راني نشوف روحي مازال ما ريحتش. هادي انا كنت حاسب pharyngite، c'est vrai كان فيا الكرزي وكلشي، mais je pense c'est une grippe. والله ما ريحت. اليوم راني حاس روحي شوية عيان، فهمت كي غادي نقول لك؟ تحس روحك fatigué، فاهم؟ راك c'est une grippe راها الدور. عاد الطقس تانيك حمان حمان، عاود برد برد عاود، فاهم؟ الشارع الوراس غادي نتقهو ابخي نطلعو حي قرابة، ندي توفيق طلعو قرابة، نديرو un petit tour. اليوم السبت فيها رشقة شابة، une ambiance قرابة، حي قرابة، الجمعة والسبت. البارح كنتو معنا في المقبرة، راح احنا المقبرة، واليوم ندوكم قرابة بإذن الله، تروح معنا القرابة. اليوم ال week-end، bon week-end à tout le monde les DZ تاعنا، خوتنا المتغربين كذلك. وراه كاين واحد les vidéos راني بديت نمونطي فيهم، les vidéos اللي كانوا par exemple 3 ولا 4 تاع les vidéos، راني قلعت قعدت نسي نقلع منهم، نمونطي شوية منا شوية منا شوية منا، ندير لكم مغامرات اميرال والمغني في تيميمون. بغيت نبدا لكم تيميمون، والخطره الجاية ندير لكم غردايه و et cetera، وسطيف وقسنطينه، الولايات كاع اللي زرناهم. OK نديرو un grand format. كنت باين ندير لكم فيديو تاع 30 دقيقة، ومن بعد جاي خممت قلت لا ندير لكم فيديو تاع 10 minutes، c'est mieux 10 minutes، ماشي كي les mêmes vidéos، c'est les vidéos اللي قلعت منهم. Par exemple 3 ولا 4 تاع les vidéos رديتهم في فيديو وحده، رديتهم في فيديو وحده كيما نقولوا حنايا. OK même 5، la vidéo الاولى فيها 5 تاع les vidéos، قلعت منهم شوية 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 ودرتهم في فيديو وحده. هكاك تشوفوا معنا المغامرة تاع مغني. عندك ما تحك مع le grand chanteur تاع مدينة سيدي بلعباس اللي ما بان عليه خبر، perdu de vue، disparu، ça y est goodbye. مغني صار له كيما راه هكاك. كاش وين نجمعو حي غاية طابله هادي. جبدوها ليا. اللي دايرك تحت الشجرة فاهم. شوف السمش راها على بالك راها السمش حارة. قلت لكم اليوم 32 هي 35 degrés. على بالك السمش هادي تاع 32 degrés و 34 degrés في ال mois de juillet normal parce que الصيف، mais في الخريف فاهم عرفتي كيف تمرض. والله دايرين عند تحت الشجرة. علاش الشجرة مليحة؟ ici بالخوجه. قهوة على في قهوة تاع المصري، هذه يقولوها قهوة المصري. ايه تفكرني هنا بالخوجه la belle époque. شو وقفت انا فقمت هنايا، هذا قنوتها كاع وقفت فيهم. هنا ما كانش كاينه قهوة كاع، منا كانوا دحريجات، ما كانتش التيراسه كيما هكا قهوة. كانوا ثلاث دحريجات كنا نريحوا فيهم، نطلعوا نجرو نجرو نجرو. كانت وحده كبيرة وحده moyenne وحده صغيرة. نطلعوا des fois بال vélo، des fois نطلعوا لك العينة ونجرو. كانت الصحة la jeunesse. Eh oui. شوف جاب لي كرواسون، جاب لي حليب ونسالي la caps. من بعد قال لي او راك باغي تخلطها، حاجة باينة هذه. راني نقارع، الحليب كاع برد كاع. شحال سكر؟ 5 تاع السكر بيقتلني. البارح تانيك، البارح تاع كليت شوكولاتة البارح في الليل. انا هذا هو ال défaut تاعي، نكون جايبها غاية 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 ومن بعد نعميها. كانت عندي tablette Côte d'Or aux raisins والبندق، كي درت لها ما كليتهاش كاع، mais كليت نصها. وفي الليل ماشي مليح كي تاكل في الليل، والله العظيم. انا نزير نزير ومن بعد نعميها. نزيد شوية. بسم الله. جيت معايا الدواء تاعي وزيد روماكس حبة تالية normalement. حبة تالية. صباح الخير. صباح الخير. لي زاد نقول لكم كل تحياتي وتقديري اليكم، ونتلاقوا في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. السلام عليكم les DZ، تحياتي، نهاركم مبارك، تشاو تشاو، السلام عليكم.